دائما شارع بسمان عن نهفات. ايوه هاي شحادة توقف بتسكر السير لبينما يعطوها. ها نعم، انه التوحش. طب وين التنمية عنها هاي؟ هاي يا معلم شحادة ترمي حالها على السيارات، لازم تعطيها بريزة عشان تبعد عن السيارة، بتسكر الشارع أو بترمي حالها على باب محل. مش عارف امتى حيحلوا لنا موضوعها. الله مو عارف مين حنناشد احنا. هيك كل اسبوع مرة، حصتنا احنا مرة بالاسبوع. هاي ها نطت على سيارة. هلا هلا اي سيارة بتيجي بتهجم عليها. ادخل جهز لها 10 قروش، اعطيها 10 قروش وبتخليك تمر. معتز كانت عنده عند المحل هلا يا اياد. هلا كانت عنده. رنوا على الشرطة واجت الدورية وما حكت معها اشي. هاي تاكسي اجت الرزقة. هاي اجت رزقة قولتك. ارجع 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 ارجع. ايوه، وهنا تبدا الدراما. اعطيه 10 قروش بتخليك تمشي. 10 قروش. يلا بدك تنزل تعطيها اياها بايدها. الا بايدها والله، الله يكون بعونك. هيك الاكشن يتم. فايز سويها عندك اذا بدك بماليزيا. لا لا يا طيبة، لا الطبون الزلمة. هاي بريزة، يلا هاي اجتك الرزقة، يلا. وهنا يتم فتح الطريق. ايوه حاسس حالي ويوزع. ايوه هاي فتحت لك طريق. يلا اللي بعده، اللي بعده. وبقول لك أزمة بوسط البلد. وفر مصاريف يا بنت الحلال. هاي لا غير تاخذ منها. فيش صاحب السيارة ينزل يا غريبة غريبة الدخلة هاي. وإذا ما قالهاش تفضل امسح. قدم عليها عشان عم نصورها تطلع معنا بالبرنامج. حبيب قلبي انت. انزل اعطيها اياها يا زلمة، انزل انزل، بدنا السير يمشي. او اقول لك خليه مسكر بركي صار حركة. هاي بدهاش تاخذ، ما بدها الا ينزل السايق. ولك ليرة ليرة هبرة، هاي بدها حديدة تسمع الطن معلم. ايوه وهنا ايوه من السيارة نزل هاد. بلاش بتعض يا زلمة. وهيك السير سكر. ايوه بعرضك السكوتر. يلا اللي بعده. لا حول ولا قوة الا بالله. اذا اندعست بنحسب عليها المواطن الاردني انه دعس اشي مهم بهالبلد. ايوه ايوه، لا حول ولا قوة الا بالله. لا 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 لا، ايوه. يلا ما بتسويش مفاوضات هذه معلم، اعطيها بريزه. عم نسوي live احنا على ال live، خلي المواطن يشعر بمعاناتنا. كله الا السكوتر. والله. لا حول ولا قوة إلا بالله. طبعا الكل التم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا هاي اللي بعده. إن شاء الله. اجت الدورية والله وما سووا شيء. على سيارات، على سرافيس، على تكاسي. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا. وهنا نستودعكم السلامة. وهي على هالحالة هي احنا من الساعة 9 الصبح. كان الله بالعون. طبعا كل ما هو جديد عندنا بشارع بسمان. هاي المفروض مش عارف وين يروحوا فيها. حجي يا سوسو، يا سوسو، سوسو بعرضك حركي من شان الله. هي انا راح اندعس هلا، انا اللي راح اندعس. لا حول ولا قوة الا بالله. ايوه منيح زرق الماتور، منيح زرق، ولا كان راح دعس الماتور. يلا ها فتحت لك الطريق، خلص روح بلاش ارجع الدور عليك مرة تانية. ولك مسخمين سرافيس هدول، ولك مسخمين مش مطلعين اجرتهم. تراونا مش مسكر، احنا هيك من امبارح. المشكلة بتدخل على المحلات عندنا يا ابو الطراونة. يلا ها هذا سعودي سعودي هذا. يلا سعودي بس البوز واقع عنده. هيو روح خدي منه، هيو اعطاكي. لازم تنزل من السيارة معلم. ما بدهاش، روح اعطيها بايدها. يلا يا سوسو اللي بعده. والله هي لازم يتضمنها الواحد، والله ضمان ياخذها، يوميتها محترمة احسن من شغلي كله. يلا اللي بعده، ابعدي، هذا كبير كبير تمزحيش معه هاد. ايوه والله فعلا فهمت، ما مزحت معه، قالت لك هذا.